أهلا بيكم. في فيديو النهاردة هنشوف طريقة عمل الشنطة البسيطة دي وإزاي نعمل الكنار ده اللي هيديها شكل الشنط الجاهزة. هستخدم كالعادة خيط السلسلة وإبرة 5 مللي. نقدر نستخدم أي نوع خيط متاح. هعمل عقدة بداية و22 سلسلة. السلسلة التانية في حلقة ظهر السلسلة هعمل تزايد، يعني 2 حشو في سلسلة واحدة. يبقى احنا كده بدأنا السطر بتزايد. بعد كده بنشتغل غرزة حشو في كل سلسلة. والسلسلة الأخيرة هنعمل فيها 2 حشو. سلسلة لبداية السطر التاني ونعمل تزايد في أول غرزة وآخر غرزة في السطر. بنشتغل الحشو في الحلقتين. بعد السطر التاني المفروض عدد الغرز بيكون وصل 25. هنرتفع بعرض 25 غرزة 16 سطر كمان، يعني بنشتغل حشو في الحلقتين من غير تزايد أو تناقص. بالإضافة لأول سطرين كده احنا اشتغلنا 18 سطر. في السطرين الجايين هنعمل تناقص في بداية السطر ونهايته. يعني بنشتغل غرزة واحدة فوق أول غرزتين في السطر. وغرزة واحدة فوق آخر غرزتين. كده عدد الغرز وصل 23. بنشتغل السطر الأخير بنفس الطريقة.
بكده عدد الغرز وصل 21 زي سلاسل البداية، وعدد السطور 20. بنقطع الخيط وننهي الشغل. بنفس الطريقة بنشتغل قطعتين تانيين، بس الفرق إن سطور الثبات هتكون 20 بدل 16، يعني القطعتين دول أكبر في الطول ب4 سطور. بنعمل عقدة بداية و9 سلسلة، ونرتفع بعرض 8 غرز حشو 65 سطر. ليه 65؟ الجزء ده هيكون القاعدة والجنبين، فبيكون مجموع 21 و20 و20، وبنزود عليهم 4 سطور علشان نفوتهم في الخياطة عند الأركان. ولو حسبنا الجزء اللي فوق هيكون 21 زائد 6 زائد 6 زائد 4 للأركان زي ما اتفقنا، يعني المجموع 37. عشان كده بنشتغل قطعتين بعرض 37 غرزة حشو. وارتفاع 3 سطور. ليه 3 سطور؟ لأن التمانية هي 3 زائد 3 زائد 2. عرض القاعدة المفروض يساوي مجموع قطعتين السوستة زائد 2. بنقص السوستة بحيث تكون أطول من القطعتين دول بشوية، ونثبتها خياطة سواء بالمكنة أو يدويا. المهم بداية السوستة تكون متنية لتحت بالشكل ده، والخياطة تكون على خط مستقيم. عشان نعمل الكنار هنحسب عدد الغرز حوالين قطعة الوش أو الظهر بالكامل على اعتبار السطر غرزة زي ما تعودنا، ونضيف 2 لكل ركن، يبقى المجموع 102. بنفوت متر من الخيط ونعمل عقدة بداية، ونشتغل غرز حشو على الخيط ده.
المفروض العدد يكون 102، وهكرر واعمل واحدة تانية. وقبل ربط الأجزاء مع بعض هضيف الإكسسوارات. حلقتين هيكونوا في بداية ونهاية جزء القاعدة والجنبين، ولوجو من نفس اللون هثبته على الجيب. هخيط الجيب مع وش الشنطة مع الجنب مع بعض. وهضيف الكنار معاهم. احنا لازم في الخياطة نمشي بالعدد مظبوط، كل سطر مع سطر مع غرزة من الكنار. ما عدا بس عند الأركان، دايما القطعة اللي بتدور لازم يكون فيها زيادة. احنا زودنا سطرين لكل ركن في جزء القاعدة وغرزتين لكل ركن في الكنار، فبنتخطاهم في الخياطة. بعد ما بيخلص جزء القاعدة على طول بنشبك جزء السوستة. ما ننساش نفوت غرزتين في الركن. لما بنوصل لطرف الكنار بنشبك الطرفين مع بعض بالخيط البلاستيك.
بنفس الطريقة هنشبك الظهر. والجزء ده بنخيطه في الآخر. والنتيجة بتكون شنطة جميلة متقنة جدا. لو فهمنا التفاصيل هنقدر أكيد نتحكم في الحجم براحتنا. كمان نقدر نستغنى عن الجيب الأمامي أو نعمله في ظهر الشنطة. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واستنوني في فيديو جديد. باي باي.